أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الوكيل الكفيل يا بعيد يا سبحان الوكيل الكفيل يا جبار يا متكبر سبحان الوكيل الكفيل يا مفيد يا مدبر يا سبحان الوكيل الكفيل يا وهاب يا رزاق سبحان الوكيل الكفيل يا حكيم يا قديم سبحان الوكيل الكفيل يا قدوس يا سلام حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وقال ربكم ادعوني أستجب لكم برحمتك يا
استعيد يا قريب سبحان الوكيل الكفيل يا جبار يا متكبر سبحان الوكيل الكفيل يا مفيد يا مدبر يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم سبحان الوكيل الكفيل يا وهاب يا رزاق سبحان الوكيل الكفيل يا حكيم يا قديم سبحان الوكيل الكفيل يا قدوس يا سلام حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وقال ربكم ادعوني أستجب لكم برحمتك يا سبحان الوكيل الكفيل يا بعيد يا قريب سبحان الوكيل
للكفيل يا جبار يا متكبر سبحان الوكيل الكفيل يا مفيد يا مدبر يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم سبحان الوكيل الكفيل يا وهاب يا رزاق سبحان الوكيل الكفيل يا حكيم يا قديم سبحان الوكيل الكفيل يا قدوس يا سلام حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وقال ربكم ادعوني أستجب لكم برحمتك يا سبحان الوكيل الكفيل يا بعيد يا قريب سبحان الوكيل الكفيل يا جبار يا متكبر سبحان الوكيل
الوكيل الكفيل يا مفيد يا مدبر يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم سبحان الوكيل الكفيل يا وهاب يا رزاق سبحان الوكيل الكفيل يا حكيم يا قديم سبحان الوكيل الكفيل يا قدوس يا سلام حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وقال ربكم ادعوني أستجب لكم برحمتك يا سبحان الوكيل الكفيل يا بعيد يا قريب سبحان الوكيل الكفيل يا جبار يا متكبر سبحان الوكيل الكفيل يا مفيد يا مدبر يا
الوكيل الكفيل يا وهاب يا رزاق سبحان الوكيل الكفيل يا حكيم يا قديم سبحان الوكيل الكفيل يا قدوس يا سلام حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وقال ربكم ادعوني أستجب لكم برحمتك يا